صراحة شفنا منه غير الخير. اليوم ابتسامة موجودة وليد. دابا شويه، الحمد لله. لا لا، كنا علاش كنا عارفين ما درنا والو، كنا بغي vraiment نمشيو la finale، كنا عارفين الماتش. الصراحة طحنا في فرقه قويه، une des meilleures اللي لعبنا depuis très longtemps، athlétiquement، techniquement، وكانوا هزوا الثقة في le tournoi، كانوا ماركا 14 buts، mais je pense qu'on a été très très costaud tactiquement. الدراري ils ont suivi le plan، on a été patients، مشينا حتى les prolongations، les changements، الدراري اللي دخلوا، وفي الاخر مع الجمهور كيعاونك باش تقدر تجري. ولا باني ولا ما كناش مع الجمهور باش يعطينا ديك la force physique، ما كناش نقدروا. بالحق الحمد لله يستاهلوا، ديما كتقول مرضيين هاد الدراري، ها كيبغوا البلاد، كيتقاتلوا، عايشين شهر مع بعضياتهم، حتى شي دبزه عندهم، ils sont en mission. بحال اللي قلنا، on a vraiment envie de faire plaisir à notre public. والله كيكتب لك، ديما كنت كنقول ال drapeau تخرج ملي عندك النيه. هادو عندهم النيه، يمكن في le tournoi جبنا الناس اللي بداو يديروا النيه، وان شاء الله ولا الحد باغيين كاملين يديروا النيه، ان شاء الله غنجيبوها. la gestion ديال l'effort physique، اليوم شفنا واحد l'effort énorme من ملي بدا الماتش، شفنا اللعابه كيتقاتلوا، شفنا واحد l'engagement exceptionnel. شنو اللي وقع وسط ال groupe، l'évolution ديال niveau match مورا ماتش وليد؟ لا، دابا سهلة لي نبدا ديما كنقولها لكم، مشكل ملي كنهضر كتهزوها. ديما قلت لكم اي ماتش عنده l'histoire ديالو، كتجيو كتهضروا العب مع حتى شي واحد. قلت لكم بحال مع الوداد كانوا كيقول لي درتي، ملي كتلعب مع les forts انت كطلع ال niveau ديالك. Et داروا الدراري، عندنا فرقه كبيره، mais après voilà، il faut avoir confiance. حنا عندنا الثقة بيناتنا، مشينا في هذا le tournoi باش نديو، مازال ما درنا والو. le plus dur هي la dernière marche، وانا j'en suis témoin في la finale ديال 2004، donc خصنا نريكوبيريو باش ما نطيحوش في les pièges اللي كنا درنا في 2004، باش الدراري يكونوا موجودين ويحطوا كل شيء، والجمهور يكون بحال اليوم. اليوم هو اللي ربحنا. منتخب السنغال هو الخصم ديالكم في مباراة نهائيه. كيفاش شفتي الانتصار ديالو اليوم على منتخب مصر، وكيفاش غادي يتم التحضير؟ عارف على انه غتفكر في الماتش من اليوم وليد. من اليوم، كتعرفني، de toute façon ما عندناش الوقت. c'est une équipe très athlétique، très technique. تا هما ils sont deuxième CAF، ils sont une des meilleures FIFA معنا. C'est les deux meilleures équipes d'Afrique depuis 3 ans. Donc voilà، c'est la finale rêvée، la finale méritée. هما ils ont 90 minutes، nous 120 minutes. غنفكروا مزيان، غنديروا la récupération اللي خصنا تكون. On va profiter اليوم ومن غدا غندخلوا la finale، mais voilà، ça va être du 50-50. برافو عليهم، برافو علينا، وان شاء الله نفرحوا surtout الجمهور ديالنا. تبارك الله عليك والله يعطيك الصحه. وبغيت نقول الله يشافي لسيدنا، وهذا الرباح ليلو، بغينا نفرحوا بلادنا وبغينا نفرحوا تا سيدنا. تبارك الله عليك وليد. الله يحفظك. félicitations خويا.